السلام عليكم. مرحبا بكم في الجزء الآخر من قصتنا. شينو الغد ليه الخميس، خاصني اليوم نتحرك لطنجة. صونا لي عمر كيعاود يوصي فيا وكيرصي معايا الامور. الا خليت جوزيف مع موالين الدار غيشكو. ما لقيت ما ندير من غير نديها معايا، ولكن ما غنديهاش لطنجة. غنوصلها لفاس عاد غنطلع لطنجة، نجيب ديك السلعة ونعاود نرجع. اش غندير؟ هادي هي اللي تسحر مع الدراري صباح فاطر. المهم توادعنا مع موالين الدار، شوهوني وكيقولوا لي تهلا في المدام. اودي مالكم فيكم العافيه. عطيت الوالد شي بركه كيف العاده، حيت انا دابا محتاج للرضا. قالت لي جوزيف غير سير لطنجة، انا غندبر راسي وغنمشي لفاس بيناتنا التليفون. انا عارفه ديرها وتفوتها، ولكن القضيه فيها المافيا، ما نقدرش نزعم ونخليها تمشي بوحدها. وصلتها حتى لفاس وديتها لواحد لوطيل، خديت ليها شومبر وخديت لراسي شومبر باش مني نرجع نبقى فيها. وصيتها باش ما تتحركش من تماك، واخا عارف راسي كنوصي الريح. المهم شديت تران ديريكت لطنجة. وصلت عيطت لعمر حيت كان هو الوصل بيناتنا. قلت ليه راني في البلاصه الفلانيه، شويه تمو جايين دوك خوتنا، هما النيس ديال المره الاخرى. عطاوني طوموبيل اخرى من غير هذيك اللي جيت فيها، وراوني فين كاينه السلعه. وراها تحركت شاد لوطوروت الفاس. كنصوني لجوزيف ما كتجاوبنيش، قلت مع راسي تكون ناعسه ولا ما سمعاتوش. وصلت مع ديك الخمسة د العشيه بدا كيطيح الظلام. صونا لي عمر وقال لي فين غنتلاقى ديك ختنا. بدا عليا تاني بالتهديد، وعائلتك راهم قدامنا واش كيديروا واش لابسين، غلطه صغيره غنقتلوهم. الله يخرج هاد الليله على خير. المهم عطاني العنوان، مشيت كنلقى واحد البنت لابسه توني وكاسكيطه ودايره نضاضر. غير شافتني بقات كضحك، سلمات عليا وكتهضر بديك اللهجه الجزائريه. المهم بقينا كنهضروا شويه، طلعت في الطوموبيل وقالت لي يلا نحيدو من هنا. تحركنا لواحد الحومه، مع كنزل باش نجبد ليها داك الصاك د السلعه كنحس بشي حاجه تحطات على راسي. بنت الناس جابده عليا فردي. صافي هادي غتقسمني في الخلا وغتاخد السلعه وغتمشي في حالها. هادشي اللي بدا كيدور لي في راسي. درت عندها بشويه، قالت لي اركع على رجليك. هابط بشويه وكنفكر نتلاح عليها ولي ليها حتى كيخرجوا ليا واحد الحيوطه فين يبانو داك الحيط اللي عطاني قتله ديك المره. كتفوني وقربوني ليها، تحنات حدايا. قالت لي شنو دابا نقتلك ونلوحك الكلاب في هاد الخلا، ولا حسن نبدا بالحبيبه ديالك؟ اش كتقولي اش من حبيبه؟ تم جاي واحد خاينه وهاز جوزيف وهي مغيبه. بقيت كنغوت اش درتو ليها؟ هي ما دارت والو، انا اللي فيا المشكل، قتلوني انا. هي باقا غير صغيره وقاصر. قالت لي اييه دابا انت كتعترف باللي راك خاطف قاصر. قلت لها شوفي السلعه راها في الطوموبيل، خديها وطلقوا غير البنت وانا ديروا فيا ما بغيتو. قالت لي عندك الحق، حتى هذا نظر. مشات للطوموبيل وجبدات الساك، جابتو حدايا كتحل فيه وانا حاضي غير جوزيف. بقات كتجبد في دوك الاقراص وكتشم فيهم وكتعطيهم لهادوك اللي معاها حتى هما كيقلبوهم. قلت لها شنو بغيتي؟ ياك اتفقتي مع عمر باش نعطيوك السلعه وندي ليه الفلوس، علاش كديروا هادشي كامل؟ قالت لي من امتى وانت مع عمر؟ في الاول ما بغيتش نعاود ليها البلان، ولكن خفت لا يديروا شي حاجه لديك بنت الناس وجلست كنعاود ليها. قلت لها راه عمر كيهددني وداني لايطاليا وتفلى عليا وكيقول لي بلي غيقتل عائلتي. عاودت ليها كلشي. شويه وهي تبدا جوزيف كتفيق، غير شافتها بقات كتغوت كتقول ليها علاش رابطينو. ياك عاودت ليك كلشي اش بغيتو عنده. صدقات معاوده ليهم كلشي حتى هي. جات ديك خيتي حتى لحدا وجهي وهي هزه السلاح وحطاتو ليا على جبهتي. قالت لي واش الا طاح هاد السلاح في يديك كنتي غتقتلني؟ قلت لها لا انا ما نوسخش يدي فيك، ولكن الا اضطريت غنديرها. قالت لي ايوا حتى انا مضطره دابا نديرها. بقيت كنشوف فيها كنتسناها تيري فيا. جوزيف غير كتشوف وكتبكي، ما كتفهمناش شنو كنقولو. شويه وهي تنزل السلاح، قالت لي رضوان الزهاري.
انت كتبان ولد الناس وغير مصيد في هادشي، الا تعاونتي معانا غيكون خير. بقيت كنشوف فيها شنو زعما ما غنبقاش مع المافيا الايطاليه وغنولي مع المافيا المغربيه ولا شنو؟ قالت لي شفتك بحال الا عجباتك الخدمه مع المافيا، احترم راسك، راه معاك البوليس لمكافحه المخدرات. غير قالتها حسيت براسي المجمد ليا في الركابي، ولكن قلت مع راسي حسن اللهم البوليس ولا نطيحو في شي عصابه. صافي دابا كيتسناني غير الحبس. سالات ايام الرومانسيه مع جوزيف، هزوني داوني لواحد العماره، كانوا كيتسناونا شي بوليس تماك. ما فهمتش علاش ما داونيش الكوميساريه، طلعونا جلسونا في واحد البيت. جوزيف غير كتبكي، جا عندها واحد خاينه هو وديك البوليسيه. قالت لي شوف رضوان، حنا هنا باش نعاونوك، الا تعاونتي معانا باش نشدو ديك العصابه كنوعدك بلي غيتخفف عليك الحكم، وكنوعدك تحاكم هنا في بلادك. اصلا ما عندي حتى شي حل، انا عاودت ليهم كلشي. صافي تفاهمت معاهم بلي غنرجع عند عمر ونقول ليه بلي السلعه وصلات، ونكمل معاه في الخطه اللي باغي يدير على الشفره ديال داك المعرض ديال الدياموند. وقالوا لي بلي جوزيف وعائلتي غيكونوا تحت الحمايه ديالو. صافي الغد ليه رجعت في حالي للطاليان، ما متيقش بلي هادشي وقع. ما عمرني كنت كنتخيل غنطيح في هاد الموقف. مشيت لعند عمر وعطيتو الفلوس، بقى كيخبط ليا على كتفي وكيقول لي تبارك الله عليك، كنت متاكد نقدر نعول عليك. ما جاوبتوش، قلت ليه امتى غنفذوا الخطه د المعرض. بدا كيضحك قال لي ما بقاش بزاف، غير كون هاني كلشي غيدوز مزيان. خليتو مشيت في حالي، غير دخلت للدار جبت التليفون كنصوني لغيتها. قلت ليها صافي كلشي مزيان راه عطيتو الفلوس. كنسمع شي تخرشيش في البيت، كنحل كنلقاه رشيد ناعس. قطعت عليها، غير شافني وهو يجمع الوقفه، بغا يجي يسلم عليا. قلت ليه اش كدير هنا؟ قال لي راه عمر اللي عطاني السوارت وقال لي نجي نبقى هنايا بيد ما تجي نتا من المغرب، حيت داري عندي فيها شي مشكل وكتصلح. انا ما تسوقتش لهاد التخربيق كامل، حاجه وحده اللي فكرت فيها هي واش سمعني ملي كنت كندوي مع غيتا. مشى وخلاني مشوش. عاودت عيطت لديك البوليسيه، قلت ليها صافي ملي غتكون شي حاجه غنعلمك. قطعت معاها، مشيت نعست. خاصني نرتاح هاد المده مزيان، حيت داكشي اللي تابعني راه اكثر من صعيب. المهم دازت ليام، فهاد المده كلها ما عاودتش هضرت لا مع جوزيف ولا مع دارنا. كنسول غير غيتا عليهم، كتقول لي راهم بخير وجوزيف راه كتكمل قرايتها في المغرب. المهم وصل نهار الموعود، عيط لينا عمر باش نتجمعوا في الديبو ونتفقوا على اخر التفاصيل. وخا الخطه كانت واضحه وعاودناها اكثر من مره، ولكن خاصو يزيد ياكد علينا. مشيت لقيتهم كلهم مجموعين، جلست حدا رشيد وبدا عمر كيشرح لينا معاياش بالضبط غيتحل المعرض ومعاياش غندخلوا ليه باش نشفروا الدياموند. عطانا السلاح والحوايج اللي غنحتاجو. اقترحت عليه باش نبقاو مجموعين في الديبو حتى توصل الوقيته ونتحركوا مجموعين، ولكن قال لي بلي الخطه اللي راجعناها في الاول بتفاصيلها هي اللي غتبقى وما غنبدلو فيها والو. ما بغيتش نبقى نهضر بزاف باش ما يشكش في شي حاجه. المهم كل واحد تحرك لدارو، واتفقنا باش نتجمعوا بالضبط ساعه قبل من الافتتاح. المهم مشيت للدار، علمت غيتا بلي كاين. قالت لي بلي راه هما 3 ايام هادي وهما هنا. صدماتني، جالس وكنتسنى غير الوقيته، كل يوم متوتر وكنتراعد. قضيه فيها الحبس والموت، يا هادي يا هادي. وصلت 7، صافي دابا خاصني نتحرك. صونيت لغيتها وقطعت، زعما عطيتها الاوكي بلي غنتحرك. مشيت وصلت للديبو، كيبان ليا الحال مهدن، ما كاين حتى شي واحد. دخلت كنعيط عمر ورشيد، حتى كنحس بشي خبطه على راسي. عييت ما نقاوم والو، الضربه كانت قاصحه. غيبت، ملي فقت ما عرفت راسي فين انا. ما قدرتش نحرك راسي، دمايا هابطه على عنقي، كيبانوا ليا شي رجلين دايرين بيا. كنحاول نشوف شكون، كيبان ليا عمر وحده رشيد والدراري ديال الديبو. نزل عندي شدني من وجهي وقال لي انت يا البرهوش تفلى عليا انا. كنشوف في رشيد، صافي عرفتو دارها. جاب لي واحد الشكاير عامرين بالدياموند، قال لي شوف شنو ضيعتي من يديك، واش يحسب ليك انا مكلخ غديرها بيا؟ راه سنين وعوام وانا في هاد الحرفه، خدمت مع عصابات كبار وغيجي برهوش يديرها بيا.
كنت كنفكر نقتل لك عائلتك، ولكن دابا بدلت رأيي، غنقتلك انت نيت. عفط ليا على وجهي برجليه ودار لعند رشيد وقال ليه هربطو مزيان وشعلو فيه العافية. قال ليه رشيد واخا. مشى عمر والدراري، بقى غير رشيد وجوج دراري معاه. قال ليهم خويو ليسانس في كاع البلايص. جا لحدايا وقال لي علاش درتي هكا، بغيتي تصيدنا جمله. جالس عليا ديك المره الرجوله من الرجوله، وانت فينا هي رجولتك اللي كنتي غتصيفطنا للحباسات. قلت ليه رشيد راه اخرتها غنمشيو للحبس ولا غيصفيها لينا عمر، علاش انت كتثيق فيه؟ قال لي شنو بغيتي نثيق فيك انت؟ هو على الاقل مدبر لي على خدمه وكيخلصني مزيان، اما انت شنو قضيت معاك؟ بغيت تصيفطني للحبس. بقى كيضربني في وجهي، كيضرب حتى طاحوا ليا جوج سنات، ما فكوني منو غادوك الدراري. قال لهم غسيروا انا غنبقى هنا حتى نقضي الغرض، غنشعل العافيه وغنتبعكم. مشاو وخلاوني معاه. حيد لي التليفون من جيبي وجبد البريكه من جيبو. هذيك اخر حاجه عقلت عليها. فقت لقيت راسي متكي في واحد الباياس، ملوي ليا الفاصمه على راسي. كنشوف كيبانوا ليا البوليس دايرين بالبلاصه كامله. شافتني غيتا تمت جايه كتجري، قالت لي كي بقيتي؟ قلت لها شنو وقع؟ قالت لي بلي شي حد بلغهم بلي انت مخطوف. قلت لها عمر فينا هو؟ قالت لي غير ارتاح راه شديناهم، كانوا كيحاولوا يهربوا لاسبانيا. غير سمعت ديك الكلمه طمأنيت وغمضت عيني. بقيت مغيب شي 3 ايام، ملي فقت لقيت جوزيف وغيسا عند راسي. غير شافتني جات كتعنق فيا وكتبكي، وانا كنقول لها غير بشويه راني باقي مقصح. بزاف حتى خرجاتها غيتا. كنسول فيها اش واقع. قالت لي بلي ديك المره كذبوا عليا في الخطه، قالوا لي بلي غيشفروا في الوقت اللي غيكون المعرض خدام، ولكن هما شفروا قبل الافتتاح ب3 السوايع باش البوليس ما يحسوا بحتى حاجه. قلت لها ولكن كيفاش شديتوهم؟ شي واحد عيط لهم من نمرتي في تليفوني وعلمهم بالبلاصه د عمر وعصابته، وبفضلو قدروا يشدوهم وهما متلبسين كيحاولوا يهربوا الدياموند لاسبانيا. قلت لها وفين هو داك الدري؟ قالت لي بلي راه ما لقاو عليه حتى شي خبار، باقين كيقلبوا عليه. المهم قالت لي ارتاح والمحاكمه غتكون من هنا لجوج سيمانات. بيدمان برا شويه غندوز في المحكمه الايطاليه، ولكن الحكم ديالي غيتنطق في المغرب. صافي بقيت تماك ديك السيمانه. جوزيف كتجي لعندي هي والمحامي. وصل الوقت ديال المحكمه، مشينا كنسول ديك غيتا واش لقاو رشيد ولا لا. قالت لي ما لقاوش، غيكون هرب من البلاد. كون ما كانش هو كون راني ميت دابا. المهم دخلنا للمحكمه، جابوا الدراري كاملين، كلشي اعترف بداكشي اللي دار. حتى عمر قال لهم بلي هو الرئيس العصابه وما عنده حتى شي شريك. كان كيقول للدراري ديك الهضره غير باش يخلعهم. المهم خداو اقوالي حتى انا. وصل وقت الحكم، حكموا على عمر ب30 عام والدراري الاخرين شي 20 عام والشي الاخر 15. غير سمعت دوك الارقام جبد ليا الماء في ركابي، عرفت اش كيتسناني. مباشره من بعد ديك الجلسه داوني للمغرب لسلا. بقيت تماك شي يومين في الحبس. نهار الثالث داوني باش نتحاكم. مطلعيني للمحكمه، كنضرب على دارنا كلهم مجمعين كيتباكاو. وجوزيف معنقه الوالده شدتني تبوريشه في ديك اللحظه. كنقول مع راسي علم الله شحال ما غاديش نعاود نشوفهم من عام. هي هذيك دخلوني لعند الوكيل ودخلوا معايا غير المحامي ديالي، عائلتي كاملين بقاو برا. المهم بداو كيسولوني وانا كنعاود تاني من جديد، والمحامي كيقول لي راه كنت ضحيه وكذا. ما نكذبش عليكم، ما بقيت كنسمع حتى كلمه، كنتسنى غير الحكم. شويه وينطق القاضي رضوان الزهاري: تبعا للمسطره الجنائيه تم الحكم عليك ب10 سنوات. الله اكبر، صافي ما غنخرج من هنا حتى نشيب. طحت للارض، جاو البوليس هزوني وداوني. لقيت المحامي سبقني وقال لجوزيف شنو كاين. تمو عاطينها البكا والغوات. ما قدرتش نحبس دموعي في ديك اللحظه، واخا تكون حجره راك غتبكي. عرفتي شناهي 10 سنين؟ راها عمر بنادم ما كيجمعها غير الفم. انا دوزت ديك المره غير شهرين كنت غنحماق. المهم دوزت شهر في الحبس. كانت جوزيف كتجي تشوفني هي والوالده، وحتى الوالد مره كنقول ليها غير سيري رجعي لبلادك يا بنت الناس وكملي حياتك. ما بغاتش، كتقول لي انا ما غنسمحش فيك. حتى لواحد النهار جات عندي كتقول لي بلي المحامي غيدير استئناف وغيكون خير. انا ملي كنشوف جوزيف واقفه وكدابز باش
ينقصوا ليا الحكم ما كنبغيش نحطمها، كنقول خليها على خاطرها. دابا تعيا. المهم داكشي اللي كان دازت 15 يوم، داروا استئناف، كتبان ليا غيتا وداك البوليسي اللي معاها عطاو اقوالهم حتى هما، وشهدوا باللي تعاونت معاهم ومع البوليس د ايطاليا باش يشدوا ديك العصابه. كلشي كيدير اللي في جهدو باش يقنع القاضي، ولكن انا غير كنشوف، ما بقيتش مسوق. المهم نجح الاستئناف ونقصوا ليا 4 سنين من العقوبه. طبيعة الحال ما غيعطيونيش البراءة، راني حتى انا كنت كنهرب معاهم الاسلحة والاوراق مزورين، وحتى لا دروغ وزيد وزيد. صافي سدو القضية، دوزت ديك 6 سنين دازت مزيانة. كانوا الدار ديما كيجيو لعندي وواقفين معايا، اما واحد جوزيف ولات مغربية نيشان. نهار اللي غنخرج كتبان ليا واقفة كتسناني، الشعر طوال والضفيرة في الجنب. زادت تزيانت، غير شافتني تماك جات كتعنق فيا. صدقات بنت الناس، كانت هي الحاجة اللي فزت بها في ديك البلاد. المهم مع دخلنا الزنقة كيتلاقاو ليا بالصلاة والسلام، الجيران كيزغرتو وكيمدوا ليا الحليب والتمر، وكلشي كيقول ليا على سلامتك. الحمد لله كلشي سالا. صدمتني جوزيف ملي قالت ليا باللي راه باعت دارها اللي في الطاليان وشرات ليا حانوت باش ندير مشروعي اللي كنحلم به. ما عرفتش كيفاش عرفت هادشي، ولكن كنحمد الله ونشكرو حيت لقاني بها. تزوجنا ودرت احسن عراسية، والحمد لله المشروع ديالي غادي مزيان. كانت كتعاونني في الخدمة، شرينا دار زوينة ما بعيداش بزاف على دار والديا، ولكن ملي قربات جوزيف تولد كانت ديها تبقى مع الوالدة حتى نرجع ليها في الليل. كناخدها ونرجعو لدارنا. اما والديها منين ساقوا الخبر بلي تزوجات بيا قالوا ليها ديري اللي بغيتي، ما تسوقوش ليها، ما سولوش حتى شكون هذا اللي تزوجتي به. كنت كندير جهدي كامل باش نعوضها عليهم، وحتى دارنا كانوا كيحسوها بحال هي وحده منهم. واحد النهار خدام مع وقيت العصر كيصونيو ليا مالين الدار، قالت لي راه جوزيف في السبيطار، راها كتولد واخيرا غنولي اب. كنت غنتسطى بالفرحه، سديت الحانوت بالزربه وغادي كي شي هبيل كنقص. كانت زاد حماغيته، قلت لها ياك لاباس شنو كديري هنا؟ قالت لي بلي لقاو رشيد وحيت كان صاحبك جيت باش نقولها ليك. قلت لها وفين هو دابا؟ واش لاباس عليه؟ قالت لي لقاوه ميت، راه انتحر ولا يمكن خدا شي اوفردوز ديال شي مخدر. صدماتني. المهم مشيت للسبيطار، لقى فيا رشيد حيت هو اللي عتقني من الموت. مع كندخل كنلقى الوالده واقفه مع الفرمليه وكتزغرت. قالت لي بلي هي بخير ولدت وليد زوين. دخلت لقيتها شاده بين يديها، بست ليها على راسها وخديتو لعندي. قلت ليها شنو بان لك نسميوه رشيد؟